احب. أحب الحياة. اكره. أكره النفاق. احلم به. بمستقبل للعراق. اخاف من. الخوف يمكن مات في قلوبنا لأن كل شيء شفناه بعد هذا العمر. يعني دائما أقول ما راح أعيش بقدر اللي عشته، فما عاد شيء خوفني. انتظر. عراق جديد حقيقي.